Agadir est désormais une cité morte, plus morte encore qu'aux premières heures du drame. Un terrible silence règne sur ces décombres, foyers de pestilence qui recèlent encore plusieurs milliers de cadavres. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين وإن شاء الله طيبين. أتمنى إن شاء الله أن تكونوا دائما بخير وعلى خير. لو أنت أول مرة تشوفني، أول مرة تتفرج في الفيديو، فأنا محمد حسونة من السودان. اليوم إن شاء الله في الفيديو ده أنا كسوداني مقيم بالمملكة المغربية، مقيم بمدينة أكادير. فحصلت حاجة ولازم أشرحها لكم. في حاجة بتحصل دائما بمدينة أكادير اللي هو الزلزال. Pendant les premiers jours, tout a été tenté pour retrouver les survivants dans les poches d'air des ruines. Puis, le prince Moulay Hassan est revenu à Agadir pour prendre les mesures décidées à la suite d'un conseil des ministres qui s'était tenu à Rabat. وأول زلزال كان بمدينة أكادير كان سنة 1960، والزلزال ده كان عجيب خلاص. والزلزال ده حصل بالضبط في نهاية شهر فبراير، كان على الساعة 11:40 ليلا. وكان بدرجة 5.7 على سلم ريختر. Aussitôt, des équipes étaient chargées de procéder à la désinfection des ruines en jetant de la chaux dans les décombres qui ne pouvaient être déblayés. Ce fut un étrange voyage que celui qui conduisit le roi Mohamed V jusqu'au camp de toile des survivants marocains où des équipes de médecins et d'infirmiers secouraient les blessés. الزلزال اللي حصل بمدينة أكادير مات فيه قريب 15,000 شخص، وجرح فيه قريب 12,000 شخص، و35,000 بقوا من غير منزل وبدون مأوى. Les hangars de la base aéronavale française ont hébergé les rescapés européens jusqu'à ce que soit organisé leur rapatriement. Dans le même temps, et conformément aux décisions des autorités sanitaires, s'est poursuivie la désinfection des ruines. والخسائر بلغت تقريبا حوالي 290 مليون دولار. دي تقريبا الخسائر اللي حصلت في زلزال مدينة أكادير سنة 1960. لكن يعني ما شاء الله بعد ما حصل الزلزال وبعد ما دمرت البيوت ودمرت المنازل، ولكن سرعان ما تم بناء المنازل بسرعة خيالية بمدينة أكادير، والكلام ده كان بطلب من الملك الراحل محمد الخامس. Des voitures ont sillonné la ville, évacuées par les sauveteurs et pulvérisées du DDT. Des avions l'ont entièrement recouverte du même produit pour arrêter les risques d'épidémies de peste et de typhus. لكن تعالوا نوريكم اليوم اللي حصل شنو. اليوم أعلن رسميا موقع متخصص طبعا في زلازل اسمه فولكانو ديسكفري. الموقع ده قال شنو؟ طبعا اليوم الخميس حصل زلزال بمدينة طرفاية. مدينة طرفاية طبعا معروفة هي مدينة جنوب المغرب. فاليوم تقريبا زي الساعة 2 وحاجة بالليل أو الساعة 3 حصل زلزال خفيف بمدينة أكادير. أغلبية الناس اللي كانوا ساكنين بمدينة أكادير حسوا بالزلزال ده، لكن الأصل حق الزلزال ما كان بمدينة أكادير، يعني مركز الزلزال ما كان بمدينة أكادير، كان بمدينة اسمها مدينة طرفاية. والزلزال اللي حصل ده كان تقريبا بقوة 4.9 على سلم ريختر. Enfin, Agadir fut mise en quarantaine. Il fut interdit de toucher aux cadavres avant une semaine. Après ce laps de temps, ils seront dégagés et portés en terre comme 5000 autres déjà enterrés. Cette ville qui a coûté tant d'énergie n'est plus. En quelques secondes, Agadir est entrée dans le passé, dans le néant. لكن الناس اللي بيكونوا حسوا بالزلزال ده اليوم اللي هو يوم الخميس، فهم أغلبية الناس اللي بيكونوا على البحر، يعني على المحيط.
يعني زي الناس اللي ساكنين في تغازوت او ساكنين في اوريري او ساكنين في الزا، دي اغلبيه الناس اللي بيكونوا حسوا بالزلزال اليوم في الصباح، يعني بين الساعه 2 او الساعه 3 صباحا. وانا طبعا من الناس اللي ساكنين بمدينه اكادير، والزلزال ده بقى عندي حاجه عاديه. يعني بتذكر كان اخر مره حصل الزلزال تقريبا قبل سنتين كده، او قاعدين في الغرفه انا معي واحد صاحبي قاعدين، فحصل زلزال تقريبا صباحا زي الساعه 7:30 صباحا، فحصل زلزال. والله اول مره اني انا اشوف زلزال بعيوني يعني. فنحن قاعدين كده، فالترابيزه بقت بتتحرك، الترابيزه بقت بتتحرك بتتهز كده. فهو كان عامل فيها انه هو معلم وانه هو عارف يعني عارف الزلزال وكده. ف يعني هو قام من سرير وقال لي، يعني قال لي عايز انه اتخبى تحت الترابيزه، لانه انتوا طبعا زي ما عارفين انه بيقولوا دائما وقت يجي زلزال ولا حاجه حاولوا بقدر الامكان انه تدخلوا تحت حاجه. فيعني اليوم ده كان اول مره انا احس بالزلزال، واول مره يعني اعرف المعنى الحقيقي حق الزلزال شنو. والناس اللي ساكنين بمدينه اكادير طبعا بيكونوا عارفين معنى الزلزال، لانه الزلزال وقت حصل سنه 1960 فكان زلزال قوي جدا. عشان كده بيجوا سكان مدينة أكادير وأغلبية المدن اللي هي قريب من البحر بيكونوا دائما متوقعين أنه في أي وقت من الأوقات أو في أي لحظة من اللحظات ممكن يحصل زلزال. عشان كده بيكونوا مستعدين، ولا حاجة بقت عادية، يعني الموضوع بقى عادي طبعا. لكن باختصار، مع أنه مدينة أكادير جاء فيها كم زلزال، ولا مرة ولا اثنين ولا ثلاثة، دائما بتجي هزات، لكن الحمد لله بتكون هزات خفيفة. يعني زي الهزة اللي جتنا نحن امبارح هزة خفيفة، لكن رغم ذلك حتبقى مدينة أكادير هي أكثر مدينة عزيزة بالنسبة لي وأكثر مدينة جميلة، والمدينة دي ما حتخلى عنها أبدا إن شاء الله. فالحمد لله ربنا سترها المرة دي على المملكة المغربية، وربنا سترها علينا بمدينة أكادير، وإن شاء الله أتمنى أنها تكون آخر مرة بمدينة أكادير. وبكده حتكون حلقة اليوم خلصت، مع أنها حلقة خفيفة وصغيرة، ويعني حبيت أوصل لكم الحاجة اللي حصلت معنا اليوم بمدينة أكادير. حبيت أوصل لكم الحاجة اللي حصلت اليوم الصباح، أنه هزة أرضية خفيفة وكده، فالحمد لله ربنا مرها على خير. فأتمنى إن شاء الله من الله سبحانه وتعالى أن الحلقة اليوم تنال إعجابكم وتنال رضاكم. وبرضه ما تنسوا دائما وكالعادة، لو انت لسه ما عملت اشتراك ولسه ما فعلت الجرس، ما تنسى انه تعمل اشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يصلك كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.